يكون ملك البصرة. أكيد هذا اللقب اللي أخذه هو يستحقه وبجدارة. أكيد تميز بهذا العرض من بين هذول الشباب، وأكيد شبابنا كلهم متميزين، ولكن يلا راح نبدي احنا وياكم بالوصيف الاول. منو؟ لعد بعنادكم راح ابدا بالوصيف الثالث. يلا الوصيف الثالث في هذا اليوم، نقول لك بالبداية مبروك والف مبروك على هذا اللقب المتميز، واكيد شباب البصرة كلهم يشهد لهم بجمالهم واناقتهم ورقيهم، وانتم كلكم ملوك باخلاقكم وطيب اصلكم، فاحنا اليوم عاجزين عن وصفكم يا اهل البصرة، يا اهلنا يا طيبين. اليوم ويانا الوصيف الثالث number 3، منو راح يكون؟ ويانا ابو شموس.